ما عدا الاكشن بس بقى صحيني. هو ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ ايه ها؟ ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ ايه ها؟ انت بقى ايه؟ انت بقى ايه ها؟ طب احنا بقى ايه؟ احنا بقى ايه ها؟ جو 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 تانية خالص، جايين في حاجات تانية خالص، مواضيع حوارات تانية خالص، فما حدش له دعوة خالص ها؟ يبقى احنا في المغنى دماغنا دايما دي